السلام عليكم يا البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. طولت عليكم هذه المرة وجيت لكم بهذا الموديل جديد، rectangle cake، donc يعني layer cake في المستطيل العالي هذه هي، ولا قولوا cake design كيما حبيتو. donc جيت درت لكم هنا مقتبس صغير هكا صغير باش نروحوا قباله للوصفه. ما تنساوش ديروا abonner وتبارطاجيو la vidéo مع صحاباتكم وعلى بركة الله. donc انا واش نسحق في هاد الجينواز؟ عندي 3 حبات بيض، عندي قولوا نص كاس سكر، وعندي ربع كاس فرينه، يعني عبروا بالكاس اللي تحبوا. انا عبرت بال bol تاعي تاع القهوه، درت فيه، زدت له مغرفه كبيرة تاع مايزينا، مغرفه كبيرة تاع كاكاو بني، ومغرفه كبيرة تاع كاكاو اسود. اول حاجة نطلعوا البياض تاعنا، donc نبقى نطلع فيه هنايا حتى نتحصلوا على مورينغ، يعني نطلع فيه en même temps مع السكر، ممكن تحصل على مورينغ. انا هنايا زدت ضفت الصفر على جهه، زدت ضفتو، هذه هي، ونقعد نضيف فيه كامل. ومن بعد درت la vanille وزدت درت المواد الجافه، قسمتهم en 3 كيما مداريا نخدم معاكم. sinon راني دايرة بزاف les génoises في انستغرام وفي هنا في يوتيوب، سما عاودوا شوفوا les recettes القدم وخيروا الدو اللي تعجبكم. donc كيما راكم تشوفوا انا نقعد هنا نخلط. هنا انا كي نبدا نخدم في الجينواز نشعل على ال four تاعي، مور لي نشعل عليه يعني يسخن bien. انا هنا نقصت له حتى قولوا 150، كي دخلت الجينواز تاعي حتى طابت فم فم الطيب، ايطاليتها bien باش يكون عندي السطح متساوي، parce que هنا حنسحقها حنخدم بلا cerceau، سما ماذا بيا يكون السطح تاعي متساوي. donc وقلت لكم نيطاليها شوية باش السطح تاعي يجي شباب، وهذه هي، même يعني تنتفخ لي في نفس المستوى. donc كيما راكم تشوفوا بعد ما طابت تقعد في نفس المستوى كيما راكم تشوفوا، حتجي برك شاده روحها شويه. علاش؟ parce que زدت لها المايزينا، المايزينا هي اللي تخليها شاده روحها بزاف. donc نجي لهنا نقطع، انا هنايا قطعت بهذاك ال moule carré، sinon نتوما قطعوا كيما تحبوا تجيكم. المهم جاتني هنا 4 واستعملتهم كامل، واحدة برك فيهم جاتني شوية ضيقه درتها في الوسط باش نقدروا نكاموفليو. donc نروحوا la crème. انا هنا خدمت crème pâtissière، راني خادمه معكم بزاف les crèmes pâtissières، برك هذه حندير لها الاوبلين، ما حنزيد لها اي اضافه. يعني هذا الكيك مش راح تستقام لكم بزاف، en plus حتتعلموا حاجة جديدة. donc نجينا نضرب la crème pâtissière تاعي normal، كانت شوية هنا دافيه، انا نحبها شوية دافيه باش ما يتشكلوليش الحبيبات. ومن بعد ما ضربتها حتى بردت نقعد نزيد لها في الاوبلين حتى يتضاعف حجمها وتولينا crème lisse. هنا تقدروا تزيدوا اضافه، تحبوا تزيدوا شوكولا بيضاء ولا بالحليب ولا noir، تحبوا تزيدوا شوكولا للطلي اللي حبيتوها زيدوها. donc تحصلوا على هاد la crème. لازم كي تلقاو هاد الخطوط وهاد الثقوب عرفوا بلي la crème تاعكم vraiment ناجحة. voilà، donc هذه هي la crème اللي تحصلت عليها، قولوا mousseline بالاوبلين. voilà، ونجي نروح ندير انا المونتاج تاعي. المونتاج هنا سرعت فيه شوية برك باش ما يكونش طويل وتقدروا تفهموا. bon، شمخت الجينواز تاعي بال sirop ومن بعد جيت لهنا خدمت الكيك تاعي. هذا الكيك شوية واعر parce que حيجي عالي ويكون مستطيل صغير، سما هنا حرزوا روحكم. انا هنايا تقدروا ديروا هذوك الاعمدة تاع الخشب، يعني deux cure-dents هذوك الكبار، وتبداو تحطوا وتكملوا، يعني ديروهم دوكا في الاساس وتبداو تخدموا معاهم، ولا كيما انا كمل حتى كملت باش درت هذوك الاعمدة، خاطر ما كانوش عندي بالخشب، كانوا عندي تاع حديد. donc voilà، هنايا استعملت قلت لكم caramel beurre salé والجوز. بالنسبة للحشو درت كل طبقه فيها حشو مختلف. الحشو الزاوج استعملت ثاني caramel beurre salé مع mandoline، ما كاش لي ما يعرفش mandoline، انا نحبها نموت عليها. donc استعملت واش كان عندي في الدار والجوز bien sûr اللي حبيتو ديرو. انا درت في الطبقة الاولى والطبقة الاخيرة عمرتها بالجوز. وشنو هنا الكراميل تاعكم لازم تكون شوية جامدة، يعني شوية شاده روحها باش ما تسلق لكمش الكيك parce que حتعذبكم. هاد الكيك قلت لكم شوية واعر في المونتاج تاعو. en plus انا ما استعملتش هنا ال cerceau، هنا سيو ما تابويش بزاف باش ما يطيح لكمش ولا يزلق، خاطر معمره كراميل. وبالنسبة للطبقة الاولى ما تشمخوهاش بزاف، parce que لو كان تشمخوها بزاف بزاف راح تهبط لكم. voilà، donc كيما راكم تشوفوا زدت انا درت الطبقة الثالثه، وهذه درت فيها غير الجوز برك، يعني درت كل طبقه عندها الحشو تاعها مختلف باش يكونوا différents goûts. voilà، ومن بعد هنا انا غطيتها باش درت هذوك الاعمده. هنا نسيت ايطاليتها le maximum، قلت لكم لازم كل حاجه. هنا درت هذوك الاعمدة باش تشد لي la tarte باش ما تطيحش، parce que هنا حسيتها بدات تزلق. voilà، فيلميتها وخليتها في المجمد الليلة كامله، في المجمد ماشي في الثلاجه. donc بعد ليلة كاملة جيت نحيت لها انا ال papier film. القطط تاعي راهو يضبح، سمحوا لي على الصوت. donc كيما راكم تشوفوا نجي انا ندير لها يعني lissage. هنا استعملت كريمة الزبدة بالاوبلين، وشنو درتها امريكية كيما في الفيديو السابق اللي يعني حطته لكم، يعني نفس الكريمة ما زدت فيها والو. voilà، donc يجوني بزاف اسئلة يقعد تقولي كي نستعمل اوبلين تجي مايهه. donc هي زبدة متكونه من الدهن النباتي، donc الاضافات اللي تزيدوها ليها لازم يكونوا فيها genre matières grasses، مواد دسمه، كيما زعما تزيدوا لها الشوكولايت والنيسلي، ولا تزيدوا لها ثاني، عفوا، la crème fraîche لا déconseillée، ولا نقولوا ال meringue. voilà، donc كيما راكم تشوفوا même sucre glace يجي معاها، مش حيصرها والو، حاجة بودره ما يصرها والو. انا هنا كي كنت نطالي فيها، يعني كنت نستيكي فيها، انا هنا شوية عياتني parce que لازم الحواف تكون حاده، لازم كامل كامل تكون السطح مستوي et tout. donc نتوما هنا واش ديروا؟ لازم الكيكه راهي جامده، تسمى لازم تسحفوها بالعقل. automatiquement كي نحطوا فوقها la crème تاعنا حد فم تشد روحها، parce que علاش؟ الكيكه تاعنا راهي يابسه، راهي جامده. donc انا واش درت هنايا؟ سعفتها بالعقل واني دايرة كاسرونه تاع ما، قلت لكم كاسرونه تاع ما راهي تغلي باش نقدر تعاوني في ال lissage. donc هنايا تغلفوها كامل وتبداو بالتدريج. donc نقعد lisser فيها غير بالعقل. هنا ما حبيتش نزرب بزاف la vidéo باش كامل تشوفوا les étapes وكامل تفهموا واش درت. donc قلت لكم قعدوا هكا تيطاليو فيها حتى تحكم بلاصتها. donc انا هنايا باش نديكوفري بلي كاين طبقات وين سوا سوا وين لا لا et tout، تما عاود جبت la spatule الكبيرة ونسيي نيطالي كامل واش نقدر ونحي الزوائد، même si لقيت باللي زدت كاين في شي جوايه زدت فيهم بزاف la crème. sinon باش يخرج لكم الحواف الحادة لازم تتبعوا الطريقة اللي استعملتها انايا هنايا. voilà، انا هنا نزيد وين نسحق الفراغ et tout. هنا راح تبان لكم باللي شوية معوجة، ومن بعد انا نزيد نقعد معاها، يعني طولت vraiment معاها. كي تخدموا بهذه الطريقة يعني تجبدوا ب spatule تاعكم للامام، تخدموا هكا الحواف هكا تخدموهم، ما كاش عفسه واحدة اخرى تخدموا بها الحواف. donc انا هنايا زدت وين كاين فراغ، هنا تلقاوها بلي شوية تسقمت، نزيد شوية الفراغ وين كاين الفراغ نزيد نسقمها. donc انا هذا كان challenge بالنسبة ليا، حبيت نديرو يعني تحدي، قلت اذا نجحت فيها صافي c'est bon نقدر ندير اي كيكة نشوفها. donc وكما كان الحال خرجت النتيجة كما كنت حابة وخير من اللي كنت متخيلتها، décoration كيما انا حبيت، ويعني كل حاجة من الاختراعي انا. donc كيما راكم تشوفوا هنايا راني دايرة الماء سخون وراني نستعمل فيه باش نكمل نيطالي واش قعد باش تخرج لنا lisse 100%. voilà، كيما راكم تشوفوا تسقمت هنا بزاف، سقمت كاع الاطراف اللي كانوا عيانين et tout، même ولات موحدة في الاطراف et tout. هنايا زربت لكم شوية parce que شفت باللي طولت بزاف عليكم، يعني باش ما تكرهوش من la vidéo. وهنا كنت كملتها نجي نزين. donc هنا زينت انا هذاك الفوقاني خليته هكاك بالعاني، هذه تسحقوها زعما نقولوا خطبه شوفه et tout، هذو كامل تقدروا. ديروا هاد الكيكه، sinon تقدروا تبيعوها وما تستقام لكمش غالية بزاف على حسب واش ديروا لداخل. donc انا هنا نجي ندير nacré من الفوق كامل على الاطراف. انا حبيتهم هكاك باش يكون كاين يعني design شباب. voilà. وهنايا نحيت لكم اللون باش تقدروا من بعد تشوفوها، donc باش نخليها لكم genre surprise كما يقولوا. donc لهنا انا درت هذا الورد يتباع عند les fleuristes et tout، يدير 25000 bouquet normalement يبيعوه. وشنو لازم تخلوه في الماء parce que تاع l'importation مازال ما لقيتش الورده تاعو، sinon راني شريتها ما نكذبش عليكم. تما تخلوه في الماء اللي اصحاب المشاريع et tout يشريوه من عند ال fleuriste ويخليوه في الماء ما يتبان لهم ما يتبدل اللون. donc هو يشد des jours بركة، اني قلت لكم يعني المعلومة كامل عطيتها لكم. donc ندي انا ندير هذا الورد grave نحبو انا في هاد les pièces توجي بزاف شباب. ونقع والتزيين يبقى اختياري. انا هنا ما خرجتش من ال thème cake design، يعني ما درتش حفصة واحدة اخرى وزدت هذا الورد تاع تلقاوه عند اللي يبيعوا لوازم حلويات. انا كما تعرفوا نشري دائما على Accessoires Mall pour gâteaux. alors نسيي نزيد نعمرها شوية شوية، ويبقى كما قلت لكم التزيين اختياري كما تحبوا نتوما. donc ونزيد لهنا نزيد نقطع منه وندير نشارجيها غير في جهة واحدة، ما حبيتش زعما نديرها كامل chargée. sinon كما قلت لكم التزيين تاعكم كما تحبوا نتوما يبقى اختياري يا البنات. وهذه هي. donc نتمنى تكون نالت اعجابكم الوصفة هذه وتكونوا استفدتوا ان شاء الله، وان شاء الله استنوني في فيديو جديد. ما هاد المرة راني sûre مش راح نطول عليكم، وخليوا لي كامل تعليق ايجابي. وهذه هي. انا استهنا bon رشيتها بهذاك هذاك العقاش ال blanc ثاني يتباع عند لوازم الحلويات كيف كيف. وهذه هي la finition، لها شوية ورق الذهب وجات تهبل وما شاء الله. ما ملقوا دارنا كاع عجبتهم. d'ailleurs انا ما كنتش في الدار كي جيت صام كاع كملوها. هذه هي، وبقى على خير يا البنات في فيديو جديد. ما تنساوش تخلوا لي تعليق و abonner، وبالك ما تبارطاجيهاش مع صحاباتك. وقلت لكم هذه المرة promis مش راح نزيد كاع نغيب عليكم بزاف. وبقى على خير.